بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا نكملو إن شاء الله لي ليميت لي كنا شفنا هاد الشيمة هادي. قلنا عندنا لا ليميت إكس تنفيغ أن نومبر دون فونكسيون. قلنا أول حاجة خاصنا نديرو اش رومبلاسمون. مي كنديرو رومبلاسمون شنو نقدرو نلقاو؟ إما نلقاو زيرو سور زيرو سي اون فورم indéterminé, ou bien نقدرو نلقاو un nombre sur 0. قلنا 0 sur 0 خاصنا نمشي نديرو la factorisation par x moins x0 f, c'est la factorisation. فين كنديروها؟ في النيميراتور et au dénominateur. مي قلنا باش كنديرو الفاكتوريزاسيون قلنا كنشوفو كاين تيب ديكزارسيس. شحال من تيب ديكزارسيس عندنا؟ قلنا إما تكون عندنا دو équation deuxième degré, إما تكون عندنا équation de troisième degré et plus. شفنا تقدر تكون عندنا la racine plus quelque chose، et شفنا ملي تكون عندنا la racine seule. إذا عرفنا كل حاجة اشنو كنديرو ليها، اش بقات خاصنا هاد la racine ملي تكون la racine seule. دونك ملي تكون عندنا la racine seule عندنا طريقة باش كنخرجوها. هادي قلنا كنديرو بعويلاتنا نيسبا. هادي كنديرو طابلو دو أورنر. هادي كنديرو لو كونجوغي. دونك بقات لينا الحالة الرابعة. الحالة الرابعة ساهلة، هادي كنضربو في ال ميم، كنضربو في ال ميم. إذا نخليو هاد الحالة هادي ديال ال ميم حتى ندخلوها مع هاد الحالة هادي، حيت هادي كتدخل في الغالب مع الحالة هادي. إذا نشوفو إن شاء الله بحول الله تعالى إلا كانت ال سور زيرو. فيما تكون عندك ان نومبر سور زيرو اش خصو يدار هنايا؟ كنديرو ليتود دو سين، كنديرو l'étude de signe de dénominateur. Sauf يعني كنديرو l'étude de signe de dénominateur sauf إلا كانت عندنا la valeur absolue، ولا كانت عندنا la racine carrée، ou bien إلا كانت عندنا le tout à la puissance un nombre pair. يعني إلا كانت عندنا لو تو على بيسونس نومبر بير ما كنديروش ليتيد دو سين، داكوغ. إلا كانت عندنا لا راسين كاري أو دينوميناتور ما كنديروش ليتيد دو سين. إلا كانت لا فالور أبسولي ما كنديروش ليتيد دو سين، حيت هاد الثلاثي هذا كيعطينا أوتوماتيكمون زيرو بلوس. ألوغ الله يسر عليكم، نعاود نركزو بشوية بشوية. إلا درنا رومبلاسمون لقينا أن نومبر سيغ زيرو، أشنو خاصك دير؟ راه ليكزارسيس كيقولك أسيدي خاصك دير ليتيد دو سين دو دينوميناتور. إلا في ثلاثة الحالات ما كديرش ليتيد دو سين. الحالة الأولى إلا كانت عندنا اش لا فالور أبسولي أو دينوميناتور، حيت لا فالور أبسولي سي دون توجور زيرو بلوس. الحالة الثانية كتقول لنا اش إلا كانت لا راسين سي زيرو بلوس. الحالة الثالثة اللي كان لو تو على بيسونس نومبر بير، داكوغ. وهاد ال سور زيرو شنو الجواب المتوقع ديالو؟ إما غنلقاو بلوس انفيني ou bien غنلقاو moins l'infini، d'accord, selon le signe de L et le signe de 0 plus 0. إلا كان هذا positif sur positif c'est plus infini، négatif sur négatif c'est plus infini. إلا كان واحد positif l'autre négatif c'est toujours h moins l'infini، بحال زائد في زائد، زائد في ناقص، ناقص في ناقص. كان زائد على زائد plus infini، ناقص على ناقص plus infini، زائد على ناقص moins l'infini، ناقص على زائد c'est moins l'infini، داكوغ. دونك فين يخرج ان نومبر سور زيرو عرف بان الجواب المتوقع اما تكون بلوس انفيني اما يكون اش موان لانفيني. الوغ شنو قلنا فين يكون ان نومبر سور زيرو كيس كيل فو فير؟ il faut étudier le signe de dénominateur sauf. ركزوا على sauf عفاك، حيت كانت عندنا لا فالور ابسولي، كانت عندنا لا راسين كاري، كانت لا بيسونس ان نومبر، كنديرو اش زيرو مباشره، زيرو بلوس. ناخدو اكزومبل تحت منه نفرقو هاد الجوج هادو، داكوغ. اكزومبل tu peux mettre l'exemple. عندنا مثلا la limite x tend vers 3، d'accord, de x plus شحال بغيتو هنا نقولو 5 sur la valeur absolue de x carré moins 9. alors اش كنمشي نديرو s'il vous plaît؟ قلنا il faut ولا بد remplacer. on remplace 3 plus 5، 5 plus 3 هي شحال حسبتوها؟ donc c'est 8. 9 moins 9 هي اش؟ 0. دونك شنو هو s'il vous plaît 8 sur 0؟ 8 sur 0 هو L sur 0. حيت هذا على شكل L sur 0 يعني هاد التمرين هذا إما غيساوي ليا بلوس انفيني إما غيساوي موان انفيني. دونك باش غنعرف تو سامبلومون
اش غنمشي نديرو؟ قلنا خصنا ولا بد نديرو l'étude de signe de dénominateur sauf. كنقلب اول حاجه قبل ما ندير l'étude de signe de dénominateur واش عندنا sauf. يعني قبل ما نديرو l'étude de signe de dénominateur كنقلبو est-ce qu'on a sauf, est-ce qu'on a la valeur absolue, est-ce qu'on a la racine carrée, est-ce qu'on a le tout à la puissance nombre pair. Alors on voit ici qu'est-ce qu'on a, on a la valeur absolue. Est-ce que تقول لي la valeur absolue chez 0 à 0 plus et automatiquement غنحطو plus. Alors comment est le numérateur est positif, comment est le 0 positif, donc positif sur positif égale plus l'infini. Très bien. Alors شوفوا exemple آخر. Maintenant la limite x tend vers شحال بغيتو هنا نديرو 1 de 5x moins 1 sur racine de x moins 1. Alors toujours on remplace. Le bâton c'est le moins, d'accord. Alors moins 5 fois 1 c'est moins 5, moins 5 moins 1 c'est moins 6, d'accord. 1 moins 1 c'est 0. Est-ce que nous s'il vous plaît, on a moins 6 sur 0. Je nous gagne 9 L sur 0 s'il vous plaît. L sur 0, il faut étudier le signe de dénominateur sauf, d'accord. Sauf il y a 4 l'étude de signe de dénominateur. Alors qu'est-ce qu'on voit ici? On a la racine carrée. Est-ce qu'on a la racine carrée qui est 0h plus. Alors الفوقاني كيفاش داير s'il vous plaît négatif, التحتاني كيفاش داير positif. donc شنو هو الجواب؟ هو h moins l'infini. فهمتوا؟ اذا قلنا كان صوف شنو كنديرو s'il vous plaît؟ كنديرو ليتيد دو سين دو دينوميناتور. اجو دابا نشوفو اذا ما كانش عندي صوف، داكوغ. ما كانش عندي صوف ليكزارسيس. ناخدو مثال عندنا لا ليميت x tend vers 2 de x plus 7 x carré moins 5x plus 6. D'accord. Alors, est-ce que nous s'il vous plaît, on remplace 2 plus 7 il y a 9, 4 moins 5 fois 2 il y a moins 10, 4 moins 10 il y a moins 6, plus 6 c'est 0. Alors, est-ce que nous s'il vous plaît, un nombre sur 0, un nombre sur 0. واش هنا غنديرو واش on a, et pardon, est-ce qu'on a هاد les conditions هادي واحد من هاد les conditions. On a ni valeur absolue, ni racine carrée, ni le tout à la puissance d'un pair. Donc ما عندناش sauf, donc خصنا نمشي نديرو il faut étudier le signe de dénominateur. حيت ما عندناش le tout à la puissance 2 bien 4. Qui l'a régulier, monsieur, j'ai le carré ici. Il y a le carré. Mais est-ce qu'on a le tout à la puissance nombre de? Non. Donc il faut étudier le signe de dénominateur. Donc étudions le signe de quoi? De x carré moins x plus 6. Donc هاد لا فراز هادي راه ماشي كتكتب حيت عجبانا ولا بغينا نكتبوها. هاد لا فراز خاصها تكتب. علاش خاصها تكتب s'il vous plaît؟ خاصها تكتب باش كنشوفوا واش هادي بولينوم ولا ماشي بولينوم. وشرحنا في الفيديو الاول شنو هي فونكسيون بولينوم. الوغ حيت هادي فونكسيون بولينوم عندنا الحق نشدوها نقولوا ليها x carré moins 5x plus 6 égale 0. الوغ كيفاش غنحلوا هاد ليكواسيون؟ السؤال. الوغ هاد ليكواسيون كي غنحلوها الوغ نقدروا نديرو دلتا بيان سور دلتا. نحسبوا دلتا شحال غنلقاو كيساوي هادشي على حساب دلتا. مي كاينه واحد لا غومارك مهمه بزاف كتربحك الوقت. ما غنحسبوش حنا دلتا هنا، كاين محسن من دلتا هنا. حنا ملي شدينا هاد دو عوضنا هنا اشنو عطاتنا s'il vous plaît؟ عطاتنا 0. Que veut dire lorsqu'on remplace 2 ici égale à 0? Veut dire que 2 est une racine de cette équation. C'est une racine de cette équation. إذا حيت c'est une racine de cette équation، حيت عوضنا جوج عوضنا هنا عطاتنا 0، دونك عندنا الحق نديرو فاكتوريزاسيون ب x moins 2 بعينينا اللي تعلمنا. دونك شنو غنحطو؟ x moins 2 فاكتور. هنا البلوبار ديال لي زاليف كيديرو ديسكريمينون دلتا ما كيفكروش وما كينتبهوش ان 2 مي عوضنا هنا عطاتنا 0 كيعني ان 2 سي اون راسين. داكوغ اون رومبلاس. الوغ اش قلنا الوسطاني ما كنشوفوش، كنخدمو غير بالاولاني، نخدمو باش بالثاني.
كنحيدو la puissance نكتبو le reste. Donc 6 sur moins 2 هي h, moins 3 égale 0. Donc x moins 2 égale à 0 ou x moins 3 égale 0. Donc x égale à 2 ou x égale à 3. D'abord on dit le tableau de signe. Tableau de signe. Alors quand la variable c'est x, l'équation x carré moins 5x plus 6, voilà l'équation. Je nous donne domaine de définition de la fonction. Alors c'est 2, 3, on dit 0, 0. Je vais s'il vous plaît, à dire 3. Le signe de coefficient de x carré, plus, moins, plus. Je vais s'il vous plaît, x tend vers x tend vers 2. Je vais مرة négatif, مرة positif. Alors في الحالة هذه اش كنديرو هذه راه سي 2 غنديرو لا ليميت ا droite et la limite à gauche. علاش غنديرو لا ليميت ا droite et à gauche؟ غتقولي و مسيو راه سي با دوموندي، عرفت سي با دوموندي، مي غنديروها حيت خرجوا دو سين اللي هما مختلفين، وحده نيجاتيف وحده بوزيتيف. دونك سي كوا لا كونكلوزيون؟ limite x tend vers 2 plus de quoi x carré moins 5x plus 6 égale. وعندنا la limite x tend vers 2 moins, c'est la gauche, x carré moins 5x plus 6 égale. Égal à 0 égale à 0, mais je me 0. Je me 0, comme je نشوفوا le signe à droite de deux tables de signes. Je vais نشوفوا s'il vous plaît. Comme je نشوفوا le signe à droite de la table de signes. De la droite. La droite هذه. Comment est le signe s'il vous plaît? Le signe est négatif. كنهزوا le signe هذا حطوه هنا. Donc, que veut dire de gauche? De gauche et le signe à gauche. Les qui neuf tables de signes. Comme je نهزوها نحطوه هنا. Voilà, la gauche. هذه هي la gauche, هذه la droite. Donc, on a plus. Donc, c'est quoi la conclusion? La conclusion, on va dire la conclusion. Alors, maintenant, rejoignons deux limites. Alors, la limite x tend vers 2 de x plus 7 x carré moins 5x plus 6. Il y a 9, هذه h 0. Et la droite, je vais la droite de c'est 0 moins. Donc, il faut qu'on ait كيفاش داير positif, تحتاني كيفاش داير négatif. Positif sur négatif, c'est moins l'infini. Ou تحتاني la limite x tend vers 2 moins de x plus 7 sur x carré moins 5x plus 6. هذه c'est 9, هذه c'est 0. Je vais la gauche, comment est le 0 et plus. Donc, il faut qu'on ait positif, تحتاني positif, donc c'est plus l'infini. واضح؟ اذا لا غومارك اللي بغا نقول لكم الله يسر عليكم هنا، الله يرضي عليكم، حاولوا تربحوا الوقت حيت في الوطني ما عندناش الوقت بزاف، خاصنا نديروا الطريقه تكون سريعه. الوغ شنو هي لا غومارك اللي قلنا سيفو بلي هنا؟ لورسكون رومبلاسي 2 ici s'il vous plaît ça donne 0 يعني on peut factoriser par x moins 2 sans calculer le discriminant delta. D'accord, c'est ok. Donc c'est pas la peine de calculer le discriminant delta, on peut factoriser avec les yeux. Faites attention s'il vous plaît. حاول تربح التقنيات عافاك. اذا في هاد لي فيديو بحول الله كنحاول نعطيكم لي تكنيك pour calculer les limites. D'accord, c'est clair. واسال الله عز وجل يوفقنا لكل الخير. اذا ان شاء الله دابا غنديروا واحد ريزومي، واحد لاربر اللي تخليك تخرج لا ليميت، يعني نلخصوا هاد الحصص كلهم ديال ليميت اكس طون فيغ ان نومبر في واحد لاربر. إذا تشوفوا بحول الله، إذا قلنا لا ليميت لورسكو إكس طون فيغ ان نومبر دون فونكسيون، دابا التلخيص هذا هو اللي مهم عندي، يعني أولي باش تبقى تخدم التمارين بزاف تولي تطلع على التلخيص تمشي تخدم به التمارين. واخا متفقين؟ التلخيص راه جد مهم، الله يستر عليكم. الوغ أول حاجة قلنا كنديرو اش؟ كنديرو رومبلاسمون. علاش كنديرو رومبلاسمون سي فو بلي؟ قلنا غير بور سافوار est-ce qu'on va trouver 0 sur 0 ou bien un nombre sur 0. 0 sur 0 de la forme indéterminée ou 1 sur 0 c'est pas une forme indéterminée. 0 sur 0 اش كنمشي نديرو؟ خاصو لابد نديرو factorisation par x moins x0. صافين؟ هذه مهمة هادشي لي زيتاب، الله يرضيك محترمو لي زيتاب، وفين ما يكون x tend vers x0 un nombre غتخرجوا ليميت رابيدمون. داكوغ، اشنو قلنا الله يسر عليكم هنايا؟
باش نديرو فاكتوريزاسيون on a 4 types d'exercices 4 انواع ديال التمارين اللي كاينين 4 وكيخلطوا بيناتهم اما تكون عندنا دوزيام دوغري داكوغ اما تكون عندنا troisième degré et plus اما تكون عندنا la racine plus quelque chose اما تكون la racine seule قلنا ملي تكون عندنا دوزيام دوغري كنديرو لا فاكتوريزاسيون افيك لي زيو عرفنا كيفاش ملي تكون troisième degré كنديرو طابلو دو هورنر ملي تكون racine plus quelque chose كنديرو اش لو كونجوغي ملي تكون racine كنضربوها في ال ميم اذا ان شاء الله غنحاولوا نزيدو المثال هنا حيت ما درناش في هذا الفيديو في هذا الواقع هذه قلنا ملي تكون عندنا ال سور زيرو اش خصنا نديرو الجواب اللي نقدروا نلقاو سي اما بلس لانفيني ou bien غنلقاو moins l'infini selon le signe de numérateur le signe de 0 كان positif sur positif c'est plus infini كان négatif sur négatif c'est plus infini positif sur négatif moins négatif sur positif c'est moins l'infini alors هنا خصو يدار s'il vous plaît قلنا كنديرو l'étude de signe de dénominateur هذا dénominateur mais قلنا sauf اش là كانت la valeur absolue là كانت la racine là كانت le tout à la puissance non paire ما كيلاش ديروا ليا l'étude de signe c'est 0 plus d'accord اذا هذه هي الشيمه بحوله تعالى كيفاش كنديروا ليميت اكس طونفير ان نومبر اذا خصنا فيديو اخر باذن الله اللي نديروا فيه ليميت اكس طونفير لانفيني تا غنديروا فيه شي جوج ديال الفيديوهات باذن الله اجي نشوفوا واحد ليكزامبل في هذا ونساليو هاد بارتي هذه دونك مثلا جي لا ليميت اكس طونفير 4 de racine x carré moins 16 sur x carré plus x moins 20. هذا المثال هذا d'accord on remplace s'il vous plaît donc on a 4 16 moins 16 c'est 0 4 هي 16 plus 4 هي 20 moins 20 c'est 0 forme indéterminée اش قلنا ملي يكون forme indéterminée غيصير هادشي ما كلشي كتوريك كلشي ملي تكون عندنا 0 sur 0 كنتبعو هاد الطريق ملي تكون عندنا ان نومبر sur 0 كنتبعو هاد الطريق هادي واخا alors 0 sur 0 كيولي يتم ندير لا فاكتوريزاسيون par x moins 4 alors باش ندير لا فاكتوريزاسيون كنطرح السؤال هاد البسط ولا المقام اش من حاله من الحالات كنلاحظوا ان لو نيميراتور اش من حاله s'il vous plaît ديال لا راسين سول كنضربوها في ال ميم هذا النيميراتور ياك لا باش كنلاحظوا لو دينوميناتور كنلاحظوا لو دينوميناتور سي ايكواسيون دو دوزيام دوغري هنا يعني خلطوا لي جوج حالات اش قلنا s'il vous plaît في لا راسين سول كنضربوها في ال ميم نضربوها في نفسها واش قلنا كنديروا s'il vous plaît في دوزيام دوغري كنديروا لا فاكتوريزاسيون باش بعويناتنا يعني ها هما عندك لي تكنيك حاول تضبطهم ليا مزيان عافاك اذا نضرب غاسين في غاسين غتولي شحال غاسين اكس كاري موان 16 او كاري مي فاش ما ضربتي الفوق كتضرب تحت هذا اش كنديروا اكس موان 4 داكوغ غاسين اكس كاري موان 16 علاش درنا تحت غاسين اكس كاري موان 16 حين ضربنا الفوق في غاسين اكس كاري موان 16 ال ميم هادي ال ميم كنضرب غاسين اكس كاري موان 16 تحت غاسين اكس كاري موان 16 داكوغ تحت غنديرو الفاكتوريزاسيون بعويناتنا قلنا هذا ما كنشوفوش كنخدم بالاول ونخدم بالثاني اش قلنا على الاول كنحيدو ليه لا بويسونس نكتبو هنايا و موان 20 sur موان 4 هي بلس 5 سي كلير دونك سي لا ليميت x tend vers fin 4 de quoi s'il vous plaît carré حيد racine تبقى عندي ايدونتيتي remarquable x moins 4 fois x plus 4 هنا x moins 4